مش قادره اسفك. مش فارق معايا اساسا، بالذات بعد ما عرفت الحقيقه. تحب تعرف؟ انت مش بابايا. عارف انك زعلانة مني، بس ما بقتش زعلانة خلاص. بعد ما عرفت الحقيقة ما بقتش زعلانة. عرفت ايه يا فيروز؟ ما قلتلك ان انت مش بابايا. انا لسه مش عارفة مين بابايا. ساعات بقول يمكن يبقى انكل عصام، ساعات بقول يمكن يبقى ايات، لسه مش عارفة. تضحك عليك زي زمان، تضايقني وترجع تصالحني تاني. ده لو افتكرت اصلا. ماشي انا هضحك عليك، مش زعلان. ارتحت كده؟ شرير.